ها هاي هيك صدق كذي. بلقيس بلقيس يخوش بلقيس ويا وجع القصيدة حين تلمسها الأنامل. اي تضحكين وياي لو وياي. صباح الخير صباح الخير يا أطول النخلات في أرض البصرة. صباح الخير. إيه افتهمنا صباح الخير. افتهمنا صباح الخير. شيخ الله شقد حلو. أنا حلو أدري بروحي حلو. هيا شنو جاي تباوعي؟ جايتي من اللي أمس بالليل لليوم ما نمتي؟ عيونك شنو طالعة كأنك قونية مال بحر. احكي. اي هسه فد شوية بس خليني انشر هذا المنشور. عافية الله يخليك. المنشور اللي ينشر وجهك ان شاء الله. اقول لك شنو راح نتريق لايكات وتعليقات ونشرب شير. ايش بيك انت؟ مرحبا الله، ايش بيك؟ هاي ايش بيك؟ ما جاي يشوفني جاي انشر. شنو جاي تنشرين؟ من شارتي وتنشرين؟ اقول لك انت باوعيلي من تحكي وياك، احترميني زوجك انا الرجال قوامون على النساء، هذه النت منين اجى وراح بالكم انتم. هاي ايش بيك؟ بس هاي عافية شوية صغيرة. خلي انشر، اقول لك انت ليش ما تتطور وتنفتح على العالم؟ اخفي، انا زوجها انا زوجها ما ايش بيك انت؟ قومي سوي ريوق. يابا اذا مستعجل روح سوي لك ريوق. شلون؟ استغفر الله. اذا مستعجل روح اسوي لك ريوق. هاي انا غايبي مرتي تقول لي هيك واقول لك بلقيس واطول النخلات. لا والله انت سعفه، سعفه يابسة. يا الله حبيتك يا اطول النخلات بارض يا بد الرحي. ايه كلولوش. ايه كلولوش. انا ايش علي؟ قدر ويريد يصير. حبيتك حبيتك وانا ادري بدربي. انا ايش علي؟ قدر ويريد. السلام عليكم. عليكم السلام. همزين لقيتك غايب. شو تريد؟ اريدك بشغله، محتاجك ضروري. شنو محتاجني؟ درهم ولا محتاج فلفل؟ فلفل؟ لا محتاج كم فلس غايب. يعني ايش قد كم فلس؟ محتاج 50 ورقة. 50 ورقة تنخبر؟ محتاج ضروري كلش ضروري، ما لقيت واحد غيرك. شو تسوي بيهم؟ غايب شغله ما اقدر اقول شغله عندي. كلك انا غير راح اعطيك 50 مليون. غايب. ما حد يمك غايب. ما حد يمك. غايب انا سويت شغله بالنت بالفيسبوك راح ينشروني بيها غايب. شلون يصوروك؟ اي يصوروني غايب. يردون منك 50 ورقة؟ 50 ورقة. راويني. شلون اوري غايب؟ هسه راويني مرة اعطيك الفلوس انا راويني. شلون اراوي؟ راويني. هاي انت اي غايب حب استر علي. عشانك عقروقه. الله يطيح حظك. وينك جاي؟ شو مسوي روحك انت؟ غايب ما لقيت غيرك، عوف الضحك والله الضحك انت الضحك. شلون غايب؟ شب امشي روح، ما اعطيك امشي روح. غايب ما عندي غيرك. روح. ما عندي غيرك غايب. شنو ما عندي غيرك؟ ابنك انا ابوك امشي امشي. خليني اشوف بعد شوي. غايب خاف تضحك خلي. لا ما اضحك. خاف تقول واحد. خاف تقول غير. لا غايب. غايب لا غايب حبوبه حبوبه. احكي لك تريد 50 ورقة؟ اي اعطيك اياها اعطيك اياها. خليني اشوف بس لا غايب غايب خليني اشوف. غايب. الله يطيح حظك وينك انت؟ شنو هالسينما طالع؟ غايب ما عندي غيرك. ورويلك انا ايش علي؟ قدر غايب غايب غايب. انت هم حسين باكر ما تروح الدوام؟ لا اي والله باكر ما اروح الدوام احسن لني. ولك حسوني حسوني لا يا ولدي هدني الكبور هدني. تك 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 تك. صباح الخير حسون. حسون. شنو؟ شنو شنو هذا احترامك لابوك؟ شنو شنو؟ وانا اقول انهدني الكبر هدني. قم حسون. هسه هسه هسه. ولك هاي من امس بالليل هسه عيونك مفتحة ومبحلقه مثل ما لا شوية القروب. قروب اللي قربك ان شاء الله، اقرب اللي قرصك. قم هسه هسه بس فلوسي فلوسي دبي انت دبي. قم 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 جيب خبز. ما بي. ها يا هو يجيب خبز جيراننا، ندق الباب على جيراننا يجيبون خبز، غير انت امك تطلع الصبح تجيب خبز. اريد اروح للدوام. قوم قوم. انت روح انت. انا اروح. هذا احترامك لابوك، هذا النت، انا على ابو النت اللي هذا النت، هذا الشيطان. الله لا يعطيك. مارك هذا دخل الفيسبوك، دخل الانترنت ولعب بينا جولة. ولا قوم قوم. ما بيه. قوم حبوبي. اعطيك هسه هسه. اعطيك الف. هسه هسه. اعطيك الف. هسه شوي اجي اقوم. شلون؟ هسه شوي واقوم. ما اعطيك هذا. قوم. ما اقوم هسه شوي واقوم. اكسره بالله. انت شنو هاي خدودك منين؟ خدودك غير من عندي وقاعد مثل امك. انا ابوه وامرته انه يروح يجيب خبز، وهسه هو يبكي يبكي. احكي وياهم. الو. اي قالوا لك؟ شو قالوا لي؟ قوم قوم ولك قوم قوم. حبيتك انا ايش علي قدر ويريد يصير. السيارة عطلانة. هلا وعمو قايب. السيارة عطلانة عمو قايب. oh my God. هلا عمو قايب، شلونك؟ هم جيتني انت؟ عمو قايب قص الصورة. شنو قص لي الصورة؟ يلا عمو عافية، صورة صورة. ايش تسوي؟ اريد انشرها بالفيس. تنشرها بالفيس؟ اي انا تشوفها حبيبتي سوسو. الله لا ينطيك مارك. يلا عافية عمو. الله لا ينطيك مارك. ايش سويت بالشباب؟ خليتهم عمو غايب اريد صورة. عافية عمو غايب والله. سوسو حبيبتي طالبة بها من عندي. سوسو. اي سوسو. يلا عمو يلا. شو ايش بيك؟ يلا ايش بيك؟ بس دوس هاي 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 بس دوس هاي. وشنو انت فد شاب يعني؟ يلا يلا عافية عمو يلا. شو دوس؟ دوس هاي هاي هاي. دوس هاي. خذ انا غايب صديقة لولو. عمو انت وين رحت؟ هاي هاي دوسها. وين توديها؟ هاي اريد حبيبتي سوسو. سوسو حبيبتك. سوسو حبيبتي. سوسو حبيبتك. اي يلا عمو يلا. الله يسوس اسنانك. يلا يلا. اوقف لا تتمايع. يلا. ولك اوقف. يلا عمو. ضربة جزاء هي مو اوقف. شنو هاي؟ يلا. هاي شنو؟ الحركة مالتي هاي حلوة احبها. شنو تحبها؟ احب هاي الحركة، حبيبتي سوسو تحبها. يلا يدرون انا مصور لك الصورة. لا لا ما يدرون. يلا عمو غايب. اقول لك تعال. عمو كض هاي. ايه ما صورتني عمو. لا لا عمو. الله لا يعطيك مارك على هالدقة. انش علي قدر ويريد يصير. حبيتك. السلام عليكم. السلام عليكم. هاي السلام عليكم. وعليكم السلام، اهلا وسهلا. تاكسي تاكسي مو تاكسي؟ شنو اريد اروح للعشار، اخذني للعشار. يلا اوقف شوي، خلي بس اعلق على هذا الولد. شنو تعلق على هالولد ولكم؟ لاقفين انتو وين ما اروح هذا يعلق وهذا ينشر وهذا يعطي share. انت ابو تاكسي شلون راح تسوق وعيونك مبحلقه؟ يلا يلا بابا. عمي هي الدنيا طارت، شو القضية؟ ما تقول شو القضية؟ شنو سالفتك؟ عندي شغل، ايش بيك انت؟ عنده شغل، هو عنده شغل. ما عندي شغل ما اخذ تاكسي. يلا بابا. انت شو تريد خبصتنا؟ ما تقول شو تريد خبصتنا؟ انا خبصتك. اي خبصتنا، يعني بس انت تروح العشار؟ تعال. خلي افتح الباب. انزل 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 انزل. ما انزل والله. انزل. انا مواطن ومن حقي ان اخذ تاكسي واروح. يلا حرك يلا. يا اخي انزل انزل، لا احرك ولا شيء. امشي امشي انزل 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 اخوي، انزل انزل امشي انزل انزل. اقول لك انزل. انت شنو انت انترنت؟ اخي انزل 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 انزل. روح روح عمي، روح روح روح. اجي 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 ايش تقول؟ احنا ما ناخذها هيك. ايش تقول؟ شوف انت، شوف، ثق بالله الكريم مارك ما يفيدك. انا ايش علي؟ خذ وريني صوري. حبيتك اقول لك جوا. شنو جوا؟ هسه تفتهم انت شنو عندك. جوا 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 جوا. اقول لك دور علي، دور علي، دور علي، هو كل شيء موجود جوا، موجود جوا. اقول لك ما عندك وجوا شلون؟ اجيب لك اثنين وياك جوا، انت خذ من تخلص حاسب وياك. اقول لك تعال، اقول لك انت مو ملتهب النت وتارك رزقك. شلون بالله؟ عارف النت على مود رزقي؟ رزقي يجيني يعني، غيرك وامثالك مقاضي. هو شنو يوم مخلص؟ امثالك اللاقات احنا، غيرك وامثالك ما تستحي ما تخجل. اقول لك اريد ان تصمون بالجو. عندك؟ اي موجود جو. ويا من جاي تحكي؟ مالك شغل. اقول لك حش فدلك. هاي استاوات انسان قديم يعني. انسان قديم؟ شنو انسان قديم؟ انسان جاي نشترك، جاي نشترك بالفيس بالسناب. انت شنو انت؟ يا يعرفك هاي محمد يعرفك وابو كاون يعرفك، من يعرفك انت؟ بس وقف فوق شوف انسان انسان لا لا انسان جديد. اقول لك انت اريد اشتري انا. ادخل من جوا. انت حرامات يعني تارك رزقك وتحشي ويا صفيه ويا لا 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 يا صفيه يا صفيه، مواقع التواصل، مواقع التواصل، فيس وانستغرام وشات وواتساب وتليجرام، اعوفن على مودك انت والمحل. مو من الصبح لليل، ساعة ساعتين رفح عن نفسك. طيب اخذ شغلتك ولا تدوخني، وكلش ترى مزاجي متعكر، مطلعيني من ثلاث جروبات، انا اطلع من ثلاث جروبات غايب. روح منا، روح منا، روح منا، وخليني شوية مرتاح. شوف هذا شنو؟ ماكو. باوع له، باوع له، هذا انا ايش علي؟ خدر ويريد يصير. منورين شباب حبايبي فديتكم. انا اعتذر من قطع عنكم بسبب الدوام، بس يعني نص ساعة، هي شغلة نص ساعة بس. حبيبي حبيبي منورين احلى جروب الدرر البيضاء. هلا والله. الخير. حبيبي حبيبي حمزة الغالي. صباح الخير حبيبي. صباح النور. هلا. والله جروب شط الشك. اي والله قرقزك. حبيبي علاوي. علاوي شلونك علاوي؟ بشار الغالي. بشار، هذا بشار رسل؟ محمد حبيب قلب. شو تريد؟ تفضل. انا هاي جيت على مود معاملة، تفضل. ما كان تعال الاسبوع الجاي. حبيبي وياك وياك. لا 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 شوية هيك مشغول. لا وياكم مستمر حبايب قلبي. ايه شوف اتاكد من عندها، هاي كل شيء كملت انا، لكن الاسبوع قلت لي تعال. بدل الصورة مال الجنسية والشهادة الجنسية. الله وياك. الو هلا والله، هلا والله، نورتي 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 الجروب. مو قلت لك تعال الاسبوع الجاي؟ مو هاي الصورة جبتها جديدة، هاي جبت صور جديدة، هاي صور جديدة. ما شبهك هاي الصورة. هلا وحبيبتي. جيب التليفون، جيب التليفون. ارفع عليك قضية ازعاج موظف اثناء تأدية عمله. والله انا ارفع عليك قضية الموظف جاي ما يستخدم النت اثناء الواجبة. روح حبيبي روح. ويعرف رسن ويعرف لؤي وعمار، وهاي حبيبتي، حبيبتي تتذكرها مال حبيبتي. وانت شكو؟ انا مواطن. مواطن؟ يلا حبيبي اطلع برا، لا اصيح للشرطة عليك. يلا اطلع برا يعني. معاملتك ما كاملة، ما كاملة، امشي اطلع برا، تعال الاسبوع الجاي. يلا اتحرك. اقول لك اسف حبايب قلبي، اسف. لا لا ماكو شيء. شوف ولك شوف. عوف التليفون، عوف التليفون، عوف التليفون، عوف التليفون. شوفوا عوف التليفون حبايب قلبه. العب بيسوله. ولك ايش بيك انت؟ عوف قدر ويريد يصير.